Прошу, ты, пожалуйста, молчи. Смотри в глаза и ничего не говори. Просто убегай, ай-яй-яй, и не вспоминай, ай-яй-яй. Каждый раз я вспоминаю детство, помню наше место. По 16 устали целоваться, ты взяла мою. Allah. سلام شباب، معكم اترو. اليوم جبنا لكم فيديو جديد، تفتيح ال Royal Pass ال season السابع او الموسم السابع اللي جت تحديث اليوم الساعة 5 الفجر تقريبا، اللي كانت تقريبا حجمها 250 ميجا بايت، وجت هواية سيرفر الشرق الاوسط، ملابس حلوة، وصلحوا بعض الاخطاء وخلصوا يقولون شوية من الهكر ما بين قوسين، واضافوا خاصية مثل ما قلت السيرفر الشرق الاوسط، ال ranking تقدر تشوفه هنا الشرق الاوسط، تقدر تشوف من الاول على الشرق الاوسط بال first person، بال third person، المنظور الشخص الاول والثالث، تقدر تشوفهم من اول عليهم، يعني هواية سوالف حلوة مسويها. فحبايبنا قبل ما نفتح ال season كلها للمية، حاب اقول لكم في نوعين من ال season، انا ما فاتحهم لكن في نوعين، النوع الاول 600 شده والنوع الثاني 1800 شده. ال 1800 شده شوف راح يعطيك هذول الاشياء عليها الصح، وزاد يعطيك هذا الخلفية الصور خلف الصورة مالك، راح يكون حلوة كثير. وزائد هنا ابو 600 شده ما راح يعطيك هواية اشياء، لكن انت راح تعتمد على نفسك وعلى مهام الاسبوعية وتصعد level ك، راح نشوف السوية تمام حبايبنا. فعندك الاول شوف خلينا step by step نسويها، مو اول شيء نسويها ابو 600 شده، نفتح ابو You can only choose upgrade this choose not be no late. okay غلس، نفتح ابو 1800 شده بمرة واحدة، بام تمام. اعتقد صعدني 25 level للامام. okay اجالي سوالف، اول شيء جانا هذا، okay واحد لازم احصل عليه، هذا اثنين ملابس البنت، اوه الخوذة حلوة، متحمس، لا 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 لا. okay RP هم جانا، خلينا نسوي collect all، واحد اجونا هاي السوالف. طبعا راح نصعد ال100، هسه وصلنا 25، وصلنا RP 25، الدخان، اللون الماطور، صناديق، شدات، الرقصة حلوة هاي كثير، هسه نشوف السوية بعد دخان. شباب قالوا دخان يخلص، ما ادري ما شايفه، بس سمعت من الشباب يقولون الدخان حتخلص. لون السلاح ال QBZ، ال QBZ yep، و1000 DP. وين وصلنا نحن حاليا؟ هسه وصلنا ال 25 اعتقد، وين هنا وصلنا 25 26 وصلنا. okay نحن نحاول نصعد للفوق للامان. okay نجيب لون الطيارة نصل 100 ان شاء الله. بس اول شيء خليني اقول لكم الرقصة حلوة هواية هواية. هذا واحد يسوي عليه رقصات واغاني. طبعا هذا سيزونين 3 بس ملابس النساء، رقصات النساء اكثر شيء، وملابس ماكو للولد، شو نسوي؟ قلنا ماكو. خلينا نشوف وين الرقصة الثانية، متحمس له اكثر شباب، واكثر شيء هو هذا. وين؟ تعال اوبا، 1 2 3 اذهب. حلوة هاي السباقات والرومات اللي نسويها على الفيسبوك. طبعا حبايبنا نسوي انا دائما رومات على الفيسبوك، طاوات، مسدسات، قيام جلوس وغميضه، يومية على قناة الفيسبوك اترو 55، يومية بث مباشر رومات معاكم. الرابط الفيسبوك راح يكون تحت، او ابحث بالفيسبوك اكتب اترو 55 راح تلقيني يومية بث والعب رومات معاكم. خلونا نبدا نفتح ال rank 100 بمرة واحدة. okay اتمنى يكفينا، باقي لي 7000 شده، خلينا نفتح كلها بمرة واحدة. بام بام، 49 level للامام، 47 level ب 700 ب 7400 شده. يلا ندوس okay وبسم الله نفتح. بام، RP كلها بمرة واحدة اجت. خلينا نروح نشوفه. اها، هاي يقول لي اختار. شو اختار يا ناس؟ شو اختار؟ لازم اختار skin واحد. Assault Squad، Urban، ها، Scavenger. Okay، شو اختار شباب؟ بيكيسي. انا حابب، بما انه احب البيكيسي راح اختار هاي الشخصية. Okay، نحن ناخذ هذا ال skin. لون الطيارة، next. ملابس مال البنت، لون ال AKM. Okay، ولا لا لا لا، حلوة. Okay، لا طبعا عجبني. او اللحية، ضافوا اللحية هم شباب. طبعا هذول الهدايا شوفوا، حلوة كثير. وضافوا شنو؟ اللحية شباب. هسه نقدر نغير اللحية، تمام. دقن او شو ما اعرف يقولوا لي لغة. خلينا نروح نبدلها. Open. Okay، نجي هنا، نروح نشوف هنا. اعتقد ضافوا اللحية. Yep، شوفوا الشباب ضافوا اللحية. اويلي، بس غير اني ما احكي. لا ما يلا خلص اللحية. Okay تمام، ضافوا اللحية هم شباب. بصراحة ال season حلوة، اشياء حلوة. هسه نجرب الحركات هم. وين الحركات؟ هاي الحركات هم حلوة شباب. هاي حركة جديدة. 1 2 3. Wow شباب، عجبني ال season هواية، اشياء حلوة. خوذة حلوة level ها، شوفوا شباب. Nice، مليان حماس، ملابس حلوة. شوفوا الشفقة، اويلي غير اني ما احكي. الدخان بعد، شوف عرفت انه محدد 25 استعمال، خلينا نستعمل هذا. ولون السيارة انطونا لو لا؟ ما في ايه لون السيارة هذا، الدراجة النارية هم بالخلفية. وزائد لون سلاحهم ال AKM العراقية، هذا نضافوه شباب. ال QBZ اهم ضافوا، هواي سوالف. لون الطيارة. الموسم حلوة كثير، اضافات حلوة، سيرفر الشرق الاوسط ما شاء الله، عندنا لغة الببجي باللغة العربية صارت. وزائدا هنا المهمات الاسبوعية تصعد بها RP، level ك مستواك. اذا ما قدرت المهام تسويها، مثلا يقول لك هنا اكتب 3 اعداء بال grenade بالقنبله، صعبة، تقدر تستخدم بطاقات ال RP تتجاوزها بسهولة. فحبايبنا هذا شوف اخذته. لكن في شباب بطوله بهاي الفيديو، فيديو الفات طلبت منكم ايش كم صندوق فتحت بالضبط، والعدد النتيجة كان 111 صندوق، لكن صارت المشكلة اكثر من 2000 شخص كتب 111 صندوق واجاباتهم كلها صحيحه، وانا اختارت 2 منهم شباب، والكل راسلني قلت ليش حرام عليك انت تكذب، لازم كل يفوز. قلت لهم ما يصير، هو شخصين واختار منهم. فصارت مشاكل هواية، والله تعبت هواية، صار لي يومين بس اراضي هذا وهذا وهذا. فحبايبنا بهذا الفيديو انت ايش راح تسوي حتى تفوز 770 شده؟ اول شيء شباب تشترك بقناتي على اليوتيوب، هاي القناة، زائدا تخلي like للفيديو، وتروح للانستغرام تتابعني على الانستغرام، وتروح تتابعني على الفيسبوك، وزائدا تعلق تعليق حلو تحت هذا الفيديو، تعليق شعر. Okay، ما اريد نكتة، ما اريد اي شيء، اريد شعر حلو. زائدا تخلي الانستغرام مالك تحت، تقدر اتواصل معاك واعطيك الشدة. تمام حبايبنا، عندي برنامج كل هاي الخطوات اذا سويتها يطلع علامة الصح عليه، اذا خطوة واحد ما سويتها راح يطلع علامة الفي وما راح اعطيك الجائزة، اعطي الشخص اللي تابعني بهذول الخطوات اللي سوتها. تمام حبايبنا، اتمنى ما طولت عليكم، احبكم موت، لا تنسوا ال like، واتمنى استمتعتوا، ونشوفكم المقطع الجاي. تشاو. في lag يا شباب، حاسه حدا قدم علينا. هو ذاك لك وينه، لك وينه، تحت تحت صار. Okay، open open open. هسه خلينا نطب له هيجي. طب ليش؟ طب طب طب. يلا خلينا نكوكبه. تعال. طلقه يموت، طلقه يموت، طلقه. كفو. دمجه هواي، بس واحد يساعدني. ما عاد عندك شنطة دم؟ اي عندي. هواي.